يجادلونك بالحق بعدما تبين كأنما يساقون. الله أكبر. لله تكبير. الله أكبر. لله تكبير. الله أكبر. كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. ما شاء الله. كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم الله. وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته. ما شاء الله. ما شاء الله. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ما شاء الله. لله تكبير. الله أكبر. نعرہ تکبیر. الله أكبر. حضرت مولانا قاری یاد صاحب. जिंदाबाद. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. الله الله. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. ما القارعة وما أدريك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. القارعة ما القارعة وما
تكبير الله أكبر نعرة تكبير الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال